السلام عليكم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. مرحبا بكم جميعا. ما زال الملحدون العرب يشعرون بالحسرة، حسرة أن العلم بكل تقانته لا يستطيع أن يوجد أبسط صور الحياة، وفي نفس الوقت يضطرون للقول بأن بيئة الأرض الأولى البدائية العشوائية أوجدت كل صور الحياة. في واحد مسكين، مش مسكين قوي يعني، اسمه كريك فينتر. كريك فينتر عمل بحث علمي على الميكوبلازما، والميكوبلازما من أصغر الكائنات الحية على وجه الأرض. الملحدين العرب لما سمعوا البحث ده عملوا هرج ومرج، وبتوع نظرية التطور حقيقة علمية ذاته قال لك أهو كريك فينتر أوجد حياة من الصفر. قلنا نشوف الورقة العلمية بتاعة كريك فينتر. دي ورقة كريك فينتر العلمية اللي فيها التجربة بتاعته، ورقة 2010. فينتر جاب خلية ميكوبلازما حية، يعني مش من الصفر يا بصمجية. فينتر جاب خلية الميكوبلازما دي وهي حية بالغشاء بتاعها وإنزيمات الخلية وعضيات الخلية ومجموعة كاملة من الجينات داخل النواة، وراح أدخل مجموعة من القواعد المصنعة جوه الخلية، فقامت الخلية بتكثير القواعد دي، عملت منها كذا نسخة. وده نفس كلام ورقة 2016. يبقى كريك فينتر الخلية الحية ما جاش عندها، وغشاء الخلية وإنزيمات الخلية ومجموعة كاملة من الجينات جوه نواة الخلية ما جاش عندهم. والورقة العلمية بتاعته في وصف الفيديو لمن أحب أن يطلع عليها. لما يجي ملحد عربي ويقول لك كريك فينتر أوجد حياة من الصفر، قول له العب بعيد يهبل. الكلمة دي بتبين قد ايه الملاحدة العرب ضايعين حرفيا، بيدوروا على اي حاجة يسكتوا بيهم الاسئلة الوجودية الكبرى ولو بالكذب، بيكذبوا على اي بحث علمي عشان الحادهم. واللي يضحك بجد ان كريك فينتر بنفسه قال نحن لم نخلق حياة من الصفر، كأنه بيقول للملاحدة العرب كفاية هبد. يقول جيم كولينز وهو استاذ الهندسة البيولوجية بجامعة بوسطن: ما يزعجني هو ان بعض الناس تخيلوا أننا استطعنا خلق حياة، إلا أن الواقع أننا فقط قمنا بإدخال مجموعة من القواعد في الجينوم الخاص بكائن حي، وقام هذا الكائن الحي بتكثير هذه القواعد، زي اللي بيحصل في الهندسة الوراثية لكن على مستوى أدق. العلماء منتهى حلمهم إنهم يعملوا حاجة أبسط من الخلية البكتيرية بواحد على مليون مرة، ويجي ملحد عربي يقول لك إحنا عملنا خلية من الصفر. ما نحاول القيام به هو تشكيل شكل من أشكال الحياة يكون أبسط نموذج من أشكال الحياة، وسينتج شيء أخف وأصغر بملايين المرات من بكتيريا صغيرة حديثة. الحائز على جائزة نوبل في علم الأحياء بول نيرس بيقول عمل كريك فينتر هو إنجاز كبير، لكنه لم يخلق حياة صناعية. لكن طبعا الملاحدة العرب عندنا عدوا نوبل. الغريب بقى ان كريك فينتر في كل كلامه وفي اوراقه العلمية بيتكلم دايما عن حاجة اسمها الحد الادنى من الجينات اللازم للحياة، ادنى عدد من الجينات يخلي الخلية حية. الموضوع ده هو لب شغل كريك فينتر في مركزه البحثي. حد من الملاحدة فكر في هذا الموضوع، موضوع الحد الأدنى من الجينات اللازمة للحياة؟ لكن ده ايه علاقته بالتطور؟ الكلام ده حضرتك بيهدم التطور. أنا آسف إن صحيتك من النوم، بس أنا بتكلم بجد. المينيمم جين سيت أو الحد الأدنى من الجينات ما ينفعش الحياة تبدأ بعدد أقل من هذه الجينات. لازم يكون عندنا شفرة لعدد معين من الجينات، شوية منهم بيشفروا للطاقة، شوية للأكل، شوية للتكاثر، الوظائف الأساسية لمعنى اللي هو الحد الأدنى، اللي لو قل عن كده بجين واحد مش هيكون عندنا حياة. العلماء قعدوا يحسبوا ما هو الحد الأدنى من الجينات، يطلع كام جين يعني؟ قال لك هو يعني من 265 ل 350 جين. كريك فينتر قال لك ما ينفعش نقل عن 382 جين، وإلا مش هيكون عندنا كائن حي اصلا. طبعا كل الجينات ضرورية واساسية للحياة، لكن هم بيتكلموا على الجينات اللي هي لو حذفناها مش هيكون عندنا كائن حي اصلا. وطبعا ابحاث علمية كتيرة اتعملت في الموضوع ده، زي البحث ده اللي طلع بان الحد الادنى من الجينات يتراوح بين 244 الى 1617 جين. طبعا الموضوع ده لو فكرت فيه شوية هتلاقيه بينسف نظرية التطور، وبينسف فكرة ظهور كائن حي بالصدفة. ما هو لو التطور صح يبقى احنا المفروض نبدأ من الصفر جينة، صفر جين، ثم كائن حي بجين واحد،
ثم كائن حي ب2 جين، وهكذا إذا أردنا المرور من الهيدروجين إلى الإنسان. هذا هو السيناريو الوحيد المتاح، والجين الواحدة عبارة عن شريط معلوماتي عملاق بيحتوي على مئات الحروف لتشفير الوظائف الحيوية للكائن الحي. الشريط ده لما بتتفك الشفرة بتاعته بيطلع الوظيفة المتخصصة، ولو حرف واحد من مئات الحروف دي ما ظهرش أو ظهر حرف غيره مكانه، شفرة الجين مش هتطلع حاجة. طيب احنا عندنا الكائن الحي لا يظهر بأقل من 250 جين، فاحنا بحاجة إلى رزمة عملاقة من المعلومات كحد أدنى، ولا يوجد وهم ما يسمى بالصفر جين والواحد جين ثم ال2 جين، ولا كل هذه التخيلات الإلحادية. لكن السؤال الأهم، ما معنى الشفرة؟ كيف تحول شفرة إلى كائن وظيفي يحيا ويتعايش؟ كيف تحول معلومة مكتوبة داخل الجين إلى مفاصل وأعضاء وجهاز هضم وتنفس؟ كيف تظهر فجأة ملايين الحروف متراصة بمنتهى الضبط، بحيث لو اختل حرف واحد تظهر مشكلة فعلية للكائن؟ كيف عرف الكائن الحروف التي تشكل أعضاءه قبل أن يظهر؟ أيهما أقرب للعقل؟ التصور الإلحادي الذي يكتفي بالنظرة المادية، أم الاعتقاد بالخلق الإلهي وإتقان الصنعة؟ مشكلة الحد الأدنى من الجينات مشكلة فعلية تواجه كل ملحد، وعشان كده ريتشارد دوكنز بصحبة برنامج لمبرمج اسمه ريتشارد هاردسون قال لك خلاص احنا هندخل الحروف بتاع جين واحد جوه البرنامج اللي عمله هاردسون زي ما انتم شايفين كده قدامكم على الشاشة، والبرنامج هيحتفظ بالحروف الصح ثم يبني عليها عشوائية وهكذا إلى أن يصل إلى الحرف الجديد الصحيح فيحتفظ به، وهكذا لغاية ما يكمل الجين الأول، ثم ندخل على الجين الثاني وهكذا. الكلام ده عمله دوكنز بجد، لكن لم يكن لنا عبقري كل الأزمنة وفلتة العقلاء دوكنز ماذا سيحدث لو تم الاحتفاظ بحرف خطأ. مش ده معناه توقف التجربة والمفروض نبدأ من جديد؟ يعني كيف نرجع الحرف الغلط ونبدأ اللعبة من جديد؟ الكلام ده ينفع في برنامج كمبيوتر وليس في بيئة الأرض. وبعدين المشكلة الأكبر من ذلك، ما معنى تشكيل 10 حروف متراصة في كائن لم يظهر أصلا بعد؟ لا معنى لتشكل حروف ولا قيمة وجودية لهم ولا قيمة وظيفية لهم ليتم الاحتفاظ بهم في كائن أصلا لم يوجد، فضلا عن أن يعرف ما سيحتاج. ثم كيف تتحول هذه الحروف إلى حياة؟ أنت بتحاول ترجع كل تفسيراتك لنشأة الحياة إلى المادة، عشان كده فروضك عبيطة ومضحكة. مفيش عاقل يقتنع بهذا الكلام. الحياة ظاهرة معلوماتية وليست ظاهرة مادية. والأهم من كل ده إن برنامج الكمبيوتر بيحتاج إلى علم وقدرة وتصميم وإرادة وصنع وضبط، فلماذا اشترطت ذلك في تجربتك ونفيته عن قصة الخلق الأولى؟ أنت متخيل عجز كل جهابذة الأرض عن خلق أبسط صور الحياة، ثم تفترض ذلك في بيئة الأرض الأولى بالصدفة والعشوائية؟ ثم إن فكرة تشفير المعلومات داخل الجينوم، والله هذه الفكرة تمرض الملحد لو عقلها. من الذي قام بالتشفير قبل أن يتم فكه؟ وما أدرى الكائن بحاجته إلى هذه الشفرات بعينها؟ تخيل أنت جسمك كله مشفر قبل أن تظهر، عينك، شعرك، قلبك، عضلاتك، هرموناتك، لون جلدك، لون شعرك، كل حاجة في جسمك وجسم كل كائن حي مشفرة داخله قبل أن يظهر. كيف تم التشفير وهو لم ينشأ بعد ولم يقم بأي وظيفة؟ أيهما أقرب للمنطق والعقل؟ الإيمان بهذه المستحيلات العقلية التي مستحيل واحد منها كفيل تماما بترك هذه القضية بالكلية، أم الإيمان بالخالق الذي توافرت الأدلة والقرائن على روعة صنعه وضبط خلقه وقدرته سبحانه؟ نعلم أن الإيمان بالمستحيل العقلي لا يكلف شيئا، لذا هو سهل جدا في عقل إنسان كاره للدين، وهذا هو المبرر الوحيد للإلحاد. عارفين إيه العجيب فعلا في برنامج الكمبيوتر اللي اشتغل عليه دوكنز؟ البرنامج ده كان بيفحص تتابع حروف الشفرة الجينية وبيختار أكثرها شبها بالتتابع المطلوب. عارفين ده معناه إيه؟ ده معناه إن الملحد بيعترف إن إحنا لازم نتجاوز التطور العشوائي والداروينية، لازم نؤمن بضرورة تصميم مسبق، نكون عارفين الحروف المطلوبة، فالبرنامج بيثبت بس التتابع المطلوب. وده معناه إن القضية هي علم
وقدرة وإرادة مسبقة، وليس عشواء أو لا عقلانية. فالتطور ليس له أي دور إنشائي. ما ينفعش في التطور تحذف الحرف الخطأ، ما ينفعش تبني على الجمع السابق للحروف، هذا غير موجود في الطبيعة، لأن كل واقعة في عالم الاحتمالات هي واقعة مستقلة، واقعة لا علاقة لها بسابقتها. يعني لو حرف جه غلط المفروض البرنامج يبدأ من أول وجديد، لكن دوكنز بيطلب هدف محدد من البداية يسعى البرنامج إليه، وفي كل مرة بيقوم الكمبيوتر بمقارنة النتائج وبيقوم بفحصها عشان يحتفظ بالحروف الصحيحة المبرمج هو عليها. إنه تدبير ورعاية وعناية خاصة وإرادة وحكمة وقصد، وهذا غاية ما يتحدث عنه المؤمن لحظة الخلق الأولى. والله الإلحاد في ورطة علمية وعقلية ورصدية كبرى، لابد من تصميم مسبق، هكذا يقر العقل، بهذا فقط يسلم الإنسان حين يفكر في الحياة والعالم من حوله. الإلحاد قضية خاسرة عقليا 100%. والسلام عليكم.